الحق يا عقيد الحق. شو في يا بشير؟ ابو النار ورجاله صاروا براس الحارة وشكلهم مو ناويين على الخير بنوب. عادي لا يا بشير، هدول انا داعيون. وليش داعيون عقيد؟ لك نسيت انه عاملين عروض بشركة الولاء لتجارة الهدايا؟ ايوه، وشو العروض عقيد؟ اي توزيع على المواليد ب3 دراهم، يعني اي توزيعة من هدول اللي قدامك بتاخذها ب3 دراهم، شرط لزباين الايادين، وبتستلمها من شركة الولاء تجارة الهدايا بعجمان يا حبيبي. بس هيك ابو بشير، بدك تحط اسم، بدك تحط صورة، اي شيء بيخطر ببالك نفس السعر، 3 دراهم شرط لزباين الايادين يا غالي. بتيجي بتستلمها من هون من عجمان من شركة الولاء لتجارة الهدايا. يعني خلي الشباب يفوتوا عقيد؟ خلهم يفوتوا. حاضر. دقيقة دقيقة. خير عقيد؟ لا تنسى يا ابو بشير تقول لهم اي حدا عنده شركة، محمصة، مصنع، متجر هدايا، اي شيء بيخطر ببالك، بده ستاندات، بده شيء يزين الهدية تبعه، شركة الولاء لتجارة الهدايا. اطلب اليوم واستلم اليوم يا حبيبي، من ستاندات لبوكسات لكل انواع الهدايا اللي بتخطر ببالك. عقيد، تعودنا بالعيد الوطني تعملنا مفاجآت، مالك عامل شي مفاجأة هلا؟ لا يا ابو بشير، نحن فينا ننسى إمارات الخير، الإمارات العظيمة. انتظروا مفاجأة العيد الوطني يا غالي من شركة الولاء لتجارة الهدايا.